السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم معنا في tutorial جديد على قناة Developer Full Stack. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا واحد tutorial مهم بزاف اللي هو les tableaux او ال array في لغات البرمجة. يعني ال array مهمين، كنحطوا فيهم بزاف ديال الحوايج في نفس الوقت وكنقوموا يعني بالطباعة ديالهم او لا عمل يعني boucle foreach عليهم الى غير ذلك. بالنسبة لل array، ال array كتبدا من l'indice 0، okay، l'indice 0 وكتمشي حتى l'indice فين كتسالي نتايا. باش بلا ما نطول عليكم ندخلوا في هاد ال tutorial هذا. غادي نديكلاري واحد ال variable a كيساوي ليا array هنايا، وهنايا غادي ندير مثلا السميات، ندير مثلا فريد، ندير مثلا سعيد بحال هكا، سعيد voilà. وهنايا ندير مثلا ارقام، انا بغيت ندخل ارقام حتى هما، ندير مثلا 10، ندير 5 الى غير ذلك. يعني يمكن لك تعمر ال array ديالك باش ما بغيتي، بالارقام او لا ب les strings او لا كذلك les types double. غندير هنايا واحد ال fonction سميتها print r. هاد la fonction print r شنو تدير ليا؟ غادي تطبع ليا هذاك الشيء اللي كاين في ال array، و même temps غادي تجيب ليا يعني l'indice ديال كل واحد فيهم فين كاين. okay، غادي نمشي هنا لل browser ديالي وغادي ندير actualiser. voilà، لاحظ معايا فريد عنده l'indice 0، سعيد l'indice 1، 12 عنده رقم 2، و10 رقم 3، و5 رقم 4. بغيت مثلا انا هاد ال array تبدا ليا من 20 مثلا، donc ندير هنا 20 بحال هكا ونمشي نشوف في ال browser ديالي، ندير هنايا actualiser. voilà، هي ال array بدات لي من 20 وسالات في 24 كما تشوفوا. هذا هو l'indice ديال ال array، فين ما غيرتي غادي يبدا من l'indice فين كتغير. okay، كاين الطريقة الثانية ديال ال array، ندير هنا واحد ايكو هنايا وندير br باش يرجع السطر، ندير point virgule وغادي نجي. كاين الطريقة الثانية اللي هي b كتساوي ليا، وهنايا ندير هكا. هذه الطريقة الثانية ديال ال array. يمكن لك تكتب هنايا يعني سميات، تكتب اي حاجة، كتبوا مثلا السميات voilà، وهنايا نديرو مثلا اسم اخر ونديرو شي ارقام هكا، ندير point virgule. هنا غادي ندير print r وغادي نطبع هذاك ال variable. okay، هذه الطريقة الثانية باش يمكن لك ديكلاري ال array ديالك. هذه الطريقة الاولى وهذه الطريقة الثانية. نديرو هنايا نمشيو لل browser، نديرو actualiser. voilà، ها هو جابهم ليا. ماشي هنا حطيت a، خاصني نحط b ماشي a. voilà، نجي دابا ندير actualiser. voilà، هو جابهم ليا. حميد l'indice 0، هذا l'indice 2، هذا l'indice 3، هذا l'indice 2، هذا l'indice 3. okay، دابا حتى لهنا كيسالي هاد ال tutorial. ال array ساهلين بزاف طريقه التعامل ديالهم. بالنسبة les fonctions ديالهم كاينين بزاف. الا بغيتي تتعمق في ال array يعني كيخصك formation كبيرة على ال array كيف ما تتشوفوا. حنا ان شاء الله في les vidéos الجايين غادي نشوفوا بعض les fonctions اللي تنخدموا بهم، ماشي كاملين، غنشوفوا بعض les fonctions اللي تنخدموا بهم هاد ال array. اذا حتى هنا تيسالي هاد la vidéo. ما تنساوش ديروا اشتراك في القناة، ما تنساوش كذلك تخليو التعليق ديالكم سواء في القناة او عبر الصفحة، وما تنساوش تشاركوا الفيديو مع الاصدقاء ديالكم. نشوفكم ان شاء الله في الفيديو الجاي.